السلام حبيباتي وصباح الخير عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وان الفيديو ديال اليوم كذلك البنات يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. Donc البنات الفيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة عن vlog متنوع فيه كل شيء البنات. غن partager معكم الروتين ديال اليوم البنات. Donc انا راه partagيت معكم الفيديو directement sur l'autoroute. Je suis en voyage، donc شديت الطريق البنات pour العيد. donc ما غاديش ندوزوه البنات في الدار، غادي ندوزوه plutôt en famille. هذا العام غنجمعوا كاملين عند بابا وماما، و حنا عندنا العادة انه كنذبحوا في عرفه، donc كنذبحوا قبل من العيد، فاحنا اليوم معيدين قبل الناس. وكذلك bien sûr النهار ديال العيد بوحديتو، الاضحية ديال العيد كتكون بوحديتها. donc غتكون اليوم ان شاء الله احتفالية. donc du coup شاده الطريق وقلت علاش لا ما ن partagerش معكم bien sûr الروتين ديال اليوم. ولكن malheureusement البنات راه جينا في واحد الحرارة اللي كانت vraiment catastrophique. في هذا le niveau اللي كنا وصلنا ليه البنات، كنا وصلنا للغابه. donc du coup كانت العافية البنات في الغابه، حنا كنا كنشوفوا غير la fumée اللي طالعه من الغابه، وكنا كنشموا الريحة qui était mais vraiment énorme، elle étouffait، mais vraiment c'était étouffant. donc البنات راه plus tard ولينا كنشوفوا، فاش كنا زايدين في الطريق بدينا كنشوفوا les canadairs البنات اللي كانوا كيدوزوا à plusieurs reprises باش انهم كيمشيو عامرين بالماء باش كيطفيو داك العافية اللي كانت شاعله في الغابة. صراحة je pouvais pas vous filmer directement داك l'action، mais bon الصراحة الجو كان سخون، حرارة infernale في الطريق، كنا تقريبا في 45 درجه حرارية اللي جايين فيها. وليداتي الصراحة ماتوا بالصهد، même si غدير la clim غادي يمرضوا، effectivement c'est ce qui s'est passé. الغربي اللي كان كيضرب سخون، وفاش كتسد وكتبغي دير la clim ولا اي حاجه، المهم malgré tout ما يمكنش ليك انك ما تمرض شي في هذا الجو هذا. حنا بغينا البنات ن éviterو les embouteillages. راكم عارفين النهار قبل العيد كتكون الطريق عامره، كيكون المحطة الطرقيه هي كتكون عامره، يعني كاع وسائل النقل كيكونوا عامرين. donc قلنا حنايا نهربوا قبل، جينا شدينا الطريق نهار الاثنين، mais malgré ça البنات كان شوية ديال الازدحام كذلك في l'autoroute، mais c'était pas vraiment flagrant. المهم البنات هنايا راه انا وصلت للدار بخير وعلى خير، mais الصراحة ولادي وصلوا مرادين. donc البنات انا راه ما كان فاش كنتنقل ما كنجيبش معايا بزاف ديال الحوايج، ما كنجيبش معايا بزاف ديال les trucs، كنجيب غير le strict minimum و l'essentiel اللي غادي نقدر نحتاجو في هذاك les 3 4 jours ديال العيد ولا ديال داك يعني الايامات اللي غادي ندوزوهم البنات ديال العيد، puisque surtout انه فاش كنجي كنلقى دائما ماما دايرة مفاجات، que ce soit ليا، que ce soit لولادي، que ce soit لاي واحد فينا. المهم كنلقاها مسكينه دايرة مشتريات باش ما نحتاج نجيب معايا حتى شي حاجه. صراحة كتهنيني من هاد الحويجات هادو. donc du coup لقيت البنات هاد les trucs اللي que je suis en train de partager avec vous، لقيتها شاريه هاد العطر اللي هو على شكل بخور. صراحة انا ما كنستعملهمش بزاف، mais هذا قالت لك زوين. donc voilà غادي نجربوا البنات. شاريه صابون، شاريه بزاف ديال الحويجات اللي غادي ن partagerهم معكم البنات. la valise ديالي البنات شفتوا راه فيها le strict minimum، mais le plus important هو انني كنجيب الدوايات للدراري parce que je connais mes enfants، وكنت عارفه بان هذا الجو غيجيو فيه مرض، و effectivement داك الدواء كامل نفعني. donc البنات جبت le bronzant، جبت الحويجات اللي نقدروا نحتاجوهم puisque هاد الشمس هذه اكيد غادي نهبطوا للبحر. Donc جبت المعدات ديال البحر البنات، هادو ما يمكنش ليا ننساهم، و كذلك des déodorants، جبت كذلك المكملات الغذائية ديالي البنات. داك المكملات. المهم سميتو جبت السبرديله ديالي، جبت كلشي اللي غادي نقدر نحتاجو الا بغيت ندير sport، ولكن مع هاد الجو هذا صراحة ما قدرتش نخرج. donc البنات لقيت ماما شاريه بزاف ديال الحويجات كيف ما قلت لكم، مفاجاة لولادي، que ce soit ليا que ce soit للدراري الصغار، لانهم تيفرحوا صراحة فاش كيجيو عند ميمه وكيلقاو بحال هاد الحويجات هادو. Donc du coup voilà, je me suis dit pourquoi pas je vais partager avec vous هاد الحويجات هادو اللي فيهم des déodorants. لقيت فيهم البنات des gourdes pour enfants، ماشي des gourdes mais en tout cas des gobelets pour enfants. Ils étaient super contents صراحه. هاد les gobelets هادي ils sont vraiment très beaux, très beau, très beau, parce que je les ai adorés. فيهم des personnages اللي تيبغيوهم صراحة الوليدات، بوكيمون، الاخر كان فيه princesse، الاخر كان Mickey Mouse، donc ils sont vraiment jolis. خدات لهم كذلك البنات des paquets de cartes Pokémon. راكم عارفين الدراري ils adorent les cartes Pokémon, donc c'était vraiment amusant, c'était une belle surprise. Il y avait également des déodorants, que ça soit pour moi ou pour Lilia, des déodorants de plus. Il y avait aussi des petits parfums avec des personnages, des dessins pour enfants. Donc c'est amusant هاد الحويجات هادو، الدراري صراحة فرحوا. C'est pas grand chose mais الوليدات كيفرحوا باي حاجة كيجيو كيلقاوها عند الميمه، كيفرحوا بها. Donc voilà البنات، je partage avec vous toutes choses, la journée كيف ما دازت من اولها لاخرها. كيف العادة راك كنقول لكم كن partager معكم دائما كلشي ب les détails ديالو، ما كاينش لا زيادة لا نقصان، كيف ما هو النهار ديالي، كيف ما كيدوز وكيف ما كنلقى les trucs, donc je les partage avec vous. Donc صراحة عطيوني رايكم البنات في هاد les gobelets هادو. انا صراحة عجبوني parce qu'ils sont vraiment pratiques pour les enfants. J'avais également trouvé le shampoing après shampoing هذا. Il est bien aussi، صراحة عمرني ما جربته mais il a une bonne senteur, un très bon parfum. Donc هذا هو باش غادي ناخذ la douche. Donc elle avait tout préparé, tout acheté pour ne pas que j'ai même besoin d'aller chercher un shampoing. حتى من الصابونه البنات شراتها ماما مسكينه. Donc البنات كذلك لقيتها موجده لي هاد le petit coffret اللي pratique. ما عقلتش منين قالت لي شراتو صراحه، mais bon, il est pratique. Donc فيه gommage ديال نيلا، فيه كريم البنات بزيت الورد، فيه كذلك البنات الصابون البلدي، فيه je pense l'argile. المهم فيه بزاف ديال الحويجات. En tout cas, ça fait énormément de bien d'arriver chez soi en famille ونلقاو بحال هاد الحويجات هادو، ça fait du bien. Donc البنات partagيت معكم بزاف ديال الحوايج، وكذلك je me suis dit allez, je passe au passage ديال les plantes. راكم عارفين صراحة انا كنموت على هاد les plantes, donc je me suis dit لا، ما يمكنش ليا ما نفيلميهمش ليكم. Les plantes ديال ماما صراحة ils sont super beaux، كبروا، ils ont beaucoup de couleurs, ils sont magnifiques. وهادو راه c'est des vraies plantes, c'est des plantes vivantes، ماشي ديال البلاستيك. Donc قلت allez, je vais vous partager ça et je vais essayer d'en avoir les mêmes. Donc البنات هنايا كذلك مشينا كنوجدوا الكاسكروت parce que c'est l'heure. انا تقريبا وصلت مع جوية 4:30، لقيتهم هما déjà ذبحوا، النهار ديال عرفه ذبحوا وسبقوا الذبيحة et tout. Donc اليوم راه حنا درنا العيد قبل العيد، و je vais partager معكم الحويجات اللي درنا. الكاسكروطه البنات لقيتها هنايا واخده هاد الحلويات اللي كذلك البنات بغيت ندوي لكم على البنات اللي كيصاوبوا هاد الحلوة. Donc كاينه امال وكاينه حفيظة وكاينه هند وكاينه ماماهم. المهم الصراحة هاد الحلوة البنات كيصاوبوها واحد البنات في قصر البحر في الرباط. غزاله غزاله صراحه، كيصاوبوا كلشي البنات، كيوجدوا كلشي sur commande. Donc plus tard ان شاء الله، si ça vous intéresse bien sûr الموضوع، كتبوا لي في التعليقات، نخلي لكم الرقم ديالهم في صندوق الوصف ان شاء الله plus tard، باش اللي احتاجت شي commande تاخذ من عندها. Vraiment بنات ديال الدار، داكشي زوين، commande ديال الدار، الحلوة ديال اللوز magnifique, magnifique. Donc je me suis dit absolument je vais vous partager ça، حيت انا ذقتها و صراحة عجبتني بزاف. انا ما كتعجبنيش حلوة اللوز بزاف، mais هادي ماما قالت لي غير دوقيها بنتي وردي عليا الخبار، mais elle était vraiment extraordinairement bonne. Donc البنات، في نفس الوقت راه حنا كنوجدوا العشاء ديالنا اللي غادي يكون البنات طاجين ديال الملوخية et tout، وقيته ديال ال goûter. Donc حطينا فيهم البنات هاد الحلوة ديال اللوز، ودرنا الملوي ديال الدار، عندنا كذلك براد ديال اتاي، عندنا العسل، عندنا الزبده، عندنا ال confiture، عندنا un peu de tout. المهم كلشي كيكون محطوط في الكاسكروت. Donc je me suis dit je vais partager معكم صراحة النهار ديالي كيف ما هو كذلك عند ماما، و كاع les détails راه انا كن partager ها معكم. البنات، انا ماما علاش وجدت الملوخيه؟ Parce que نتوما راكم عارفين الجواب. الملوخية هي الحاجة الوحيدة المفضلة عندي باللحم، donc عرفاتني كنحماق عليها، و puisque c'est la période donc طيبات لي اللحيمات ديال الحولي بالملوخيه. وكذلك البنات، في نفس الوقت غادي دير البنات ال brochettes في الليل اللي غادي نشرملوهم. ولادي راهم فرحانين parce que فاش كيوصلوا كيبداو ياكلوا في العسل بالمعالق. Donc هذا العسل طبيعي كيف العادة اللي مولفه كتجيب ليا ماما واللي كيجيب بابا كل وقت ديال l'oranger. Donc هذا فاش غنكون غادا بطبيعة الحال غادي ندي معايا منه. Et voilà البنات، donc صراحة النهار ديالنا داز زوين. حنا درنا العيد قبل العيد و partagé ت معكم الاجواء ديال العيد قبل العيد. كنتمنى البنات ان الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يكون عجبكم. كنعاود نذكركم، الا كنتم مهتمين بهاد الحلوة ديال اللوز خليو لي تعاليق ديالكم، راه غادي تلقاو الرقم ديال السيدة اللي كتاخذ الطلبيات في صندوق الوصف. ان شاء الله غن partager معكم المعلومات كامله. و هذا هو النهار ديالي، هذه هي العشية ديالي مع الوالدة ديالي في الدار ومع بابا ومع الاجواء ديال العائله. Donc دوزناها هكذا. غادي ن partager معكم البنات كذلك الطاجين ديالنا ديال الملوخية فاش غادي يوجد، الشكل النهائي ديالو كيفاش غادي يكون. عطوني رايكم فيه بطبيعة الحال، اشنو رايكم فيه؟ واش نتوما من الناس اللي كتبغيو الملوخية او لا بحالي او لا؟ Donc البنات، هنايا ماما راها دارت الشرموله ديالها ديال bien sûr الشوا اللي غادي نديرو في هاد العشية هادي. Voilà، و partagé تو معكم. كنبغي البنات نذكركم كيف العادة ما تنساونيش من التعليق ديالكم، راني كنقراها. وهذا هو الشكل النهائي البنات ديال الطاجين ديال الملوخية ديال اليوم. وكذلك البنات، كان في النهاية ديال الفيديو واحد المفاجاة اللي ما كنتش معوله عليها، اللي غادي كذلك حتى هي ن partager ها معكم. هنايا كنت جالسة و après كتقول لي اجي تشوفي واحد الحاجه، راه je t'ai pas encore montré واحد الحاجة que j'ai achetée. كنمشي البنات للبيت وكنلقى une autre surprise اللي كانت مخبعاها، وقلت حتى هي غادي ن partager ها معكم البنات في هذا الفيديو هذا. ضروري انني ن partager ها معكم، وضروري كذلك انكم تعطوني رايكم فيها في التعاليق. Donc البنات، كانت عبارة عن هذا البلاطو اللي صراحة انا عجبني بزاف. C'est un plateau prestige اللي تقدري تقدمي فيه حلويات، تقدري المهم ça dépend، تقدري تحطي فيه اي حاجة pour une réception. Donc الصراحة الشكل ديالو زويون، il était argenté. انا صراحة عجبني. تعطوني رايكم البنات فيه في التعاليق. Franchement c'était une magnifique surprise، je m'attendais pas à ça. صراحة عجبني بزاف. Donc البنات، كان هذا هو الفيديو ديالي، partagé تو معكم. كان هذا هو الروتين ديالي كامل اليوم، partagé تو معكم كيف ما هو. كنبغي نعاود نذكركم كيف العاده، ما تنسونيش من التعاليق المحفزه ديالكم، من ال like la vidéo، subscribe في القناه. وكنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل وفي روتين جديد، وكنقول لكم à très bientôt dans une nouvelle autre vidéo. Gros bisous, bye.